يا ساتر يا ساتر يا شيخ، انا اللي اندفن مو الموهبة هذه. سألتك بالله. شوف يا اخي ليش تقلب مواجع الساعة 3:39، حرام عليك ببكي. ساعة سهر ويا الليل، ساعة ما نام، ساعة ما نام، ساعة ويسهر ويا الليل، ساعة. هذا يا حب جايني تحكي علي، تحكي لي قلبي من جرح والصار بيا حق كذا. يا اخي انت لا تسكت. الله يسلمك والله. انت المفروض حتى سوالفك تتلحن. تدرين انا بعد صوتي تعبان ولا قدمت.